ازيكم يا فنانين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. حابب اعرفكم ان الاشتراك في دورات تعليم الرسم الاونلاين من الصفر وحتى الاحتراف بدأ. فلو انت حابب تشترك في الدورات الجديدة، سواء كنت بترسم قبل كده او عمرك ما رسمت بس حابب تتعلم رسم البورتريه بشكل سليم وفي وقت قصير، تقدر تشترك في الدورة دلوقتي وتوصل لنتيجة جميلة خلال شهرين فقط. لو حابب تعرف تفاصيل اكتر عن الدورات، تواصل معايا على الواتساب، هتلاقي رابط واتساب في صندوق الوصف وكمان اول تعليق. ويلا بينا نبدأ. اول خطوة زي ما احنا متعودين في كل دروسنا، هنبدأ نرسم دايرة. والسؤال الأهم، الدايرة دي يا عم كريم بتترسم فين؟ ركز معايا. الدايرة دي أنا برسمها في نص الورقة اللي فوق. يعني أنت بترسم في ورقة هتقسمها النصين، النص اللي فوق بقى بترسم في نصه الدايرة. شوف الموضوع سهل اهو، الموضوع سهل جدا. تمام، عشان الموضوع ده بيلخبط والناس ما بتعرفش فين بنرسم الدايرة بالظبط. الموضوع أسهل مما يكن. والدايرة دي بقى لو قررت تصغرها هيصغر معاها الرأس، والعكس صحيح، لو كبرتها هتكبر معاها الرأس. يعني السكيل بتاعها انت اللي بتحدده سواء صغير او كبير. وتاني خطوة فنانين، بنبدأ نحدد مكان الدايرة الصغيرة. وزي ما اتكلمنا في الدروس السابقة ان الدايرة الصغيرة دي بتبدأ معايا من نهاية الحاجب. يعني اول حاجة ببص عليها نهاية الحاجب زي ما حضراتكم شايفين اهو، ثم تنتهي عند نهاية الأذن تقريبا، يعني خلف الأذن كده. ودي طبعا قاعدة مش ثابتة، لأن الوجه لو باصص لقدام فالوضع بيختلف شويتين، ولو الزاوية اختلفت برضو الوضع بيتغير. هنا هنبدأ نرسم خط الحاجب. خط الحاجب بيكون تقريبا في نص الدائرة الكبيرة وبيعدي بنص الدائرة الصغيرة. اللي في نص الدائرة الصغيرة ده بقى بنبدأ منه الأذن، يعني دي بداية الأذن من فوق. اتفقنا؟ هنا بنبدأ بعد كده نرسم خط بداية الفك. وطالما الوجه جانبي بيبقى في نص الدائرة الصغيرة بالظبط، طالما الوجه جانبي تماما، لأنه برضو لو الزاوية اختلفت الموضوع بيختلف. هنا الخط الطولي ده اللي بنرسم عليه عناصر الوجه. زي ايه؟ مفروض الأنف والفم والدقن. طب احنا عاملينه مستقيم ليه؟ لأن احنا مش شغالين على العناصر، احنا شغالين على شكل الجمجمة. فاحنا بنحلل الجمجمة الأول ثم هنبدأ نحط عليها العناصر. لو حابب تعمله كيرف مفيش مشكلة. هنا بنبدأ نرسم خط الأنف زي ما انتم شايفين، بيبدأ من نهاية الدائرة الصغيرة، وفوق ده خط بداية الشعر من بداية الدائرة الصغيرة، ثم خط الدقن بمسافة قدهم تقريبا أو أطول شوية. تمام؟ هنا بدأت أعمله كيرف من تحت شوية بحيث أديله جزء من الدوران اللي موجود قدامنا في الصورة الأصلية، ثم بنربطه بخط الفك اللي احنا عملناه فين بالظبط كده، في منتصف الدائرة الصغيرة. بسيطة جدا. حاول ما تسرعش الفيديو اطلاقا علشان تستفاد بجد. سيبك من ايدك اللي بتاكلك دي وتفضل تسرع، عشان كده انت مش بتفيد نفسك صدقني. هنا ده خط الرقبة. وخلي بالكم يا جماعة، عايز اقول لكم ان كل الخطوط دي ممكن تكون متحركة ملي 2 ملي 3 ملي. طيب هل ده يعني لازم يكون مظبوط تماما؟ لا طبعا، ممكن تظبط ده كله وانت بتظلل، علشان الناس فاهمة الموضوع غلط تماما، فاهمة ان كل الخطوط دي لازم تبقى بيرفكت في البداية. دي حاجة مش صح اطلاقا، وطبيعي جدا انك تغلط وان القياسات تطلع معاك مختلفة. انت في الاول وفي الاخر مش آلة، انت انسان وفي نسبة خطأ. زي ما انتم شايفين انا ظبطت الدقن شوية، وبكده نبقى خلصنا الخطوة رقم 1. ركز بقى فنان في اللي جاي ده. احنا هنا خلصنا الاساس بتاع الجمجمة، حددنا وضعية الجمجمة بخطوط كروكية مبسطة. طب الخطوة اللي جاية ايه؟ الخطوة اللي جاية ان احنا بنبدأ نحط التفاصيل. التفاصيل ممكن تبدأ بأي مكان، سواء العين أو الأنف أو الفم أو الرجل، أي حاجة أنت حاببها. ملهاش أي قاعدة يا جماعة برضو، وما تسمعوش كلام حد يقولك لازم تبدأ بكذا إطلاقا. شوف أنت بترتاح في إيه وابدأ بيه. أنا عن نفسي ممكن أبدأ بالحاجب، ممكن أبدأ بالأذن، ممكن أبدأ بالأنف، أي حاجة. المهم إن أنا أبدأ باللي يريحني. مش مطلوب مني إن أنا أشرح أي حاجة دلوقتي. أنت مفروض تتابع بقى الدرس للنهاية وتبدأ تمشي معايا خطوة بخطوة، يكون معاك القلم بتاعك والسكتش. ابدأ ارسم معايا من غير ما تسرع الفيديو، وصدقني على ما تكون وصلت للنهاية هتبقى استفدت كويس جدا. المهم ما تسرعش واتفرج على الفيديو للنهاية، هو مدته تقريبا نص ساعة، مش كتير بالنسبة للبورتريه كامل. اتفقنا يا فنانين؟ متنسوش بقى الدعم بلايك على الفيديو واشتراك في القناة لو لسه مشتركتوش. وبفكركم تاني بدورة تعليم الرسم الأونلاين اللي هتنطلق نهاية الشهر. لو حابب تشترك فيها كلمني على الواتساب، هتلاقي رابط واتساب في صندوق الوصف وكمان في أول تعليق. هستناك وهعرفك كل التفاصيل. يلا بقى تابع الشرح للنهاية عشان ما اعطلكش، وهستناك توريني النتيجة بتاعتك على حساب الانستجرام. سلام يا فنان.